ادوارد في انت صاحبنا يا ادوارد بدوله هو الفلوس يا ادوارد انا بحبك قوي بحبك بجد والله في ايه مالك لا انا مش عايز اكمل البرنامج طب ممكن كده وتقعد لا مش عايز والله اولا انت اتكلمت معايا باسلوب وحش دي اول حاجه لو سمحت مالكش دعوه انت يعني ايه ماليش دعوه يعني خليك في حالك ادوارد كلمني في طريقه احسن لو سمحت بعد اذنك لو سمحت انا مش عايز اتكلم معاك ولو سمحت تمسح نمرتي واحنا الاصحاب من النهارده ولا عايز اعرفك طيب طز بس انا دلوقتي بتكلم في حاجه ثانيه لو سمحت كلمني بطريقه احسن انا اسف يا جماعه انا اسفه يا احمد انا اسف حلو قوي قوي اديله بقى اكتر ده حلو منهم من هيجي الاخر انا هيجي هروقه لا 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 فيش ده طيب اصل انا اول مره اشوفه قافش فعلا في حياتي نعم لو سمحت لو سمحت استاذ ادوارد اتفضل انا مش عايز اكمل خلاص احنا ظبطنا كل حاجه اتفضل تسيفه كبيره يا جماعه انتوا على عيني يا براسي معلش عشان خاطري عشان خاطري طب تعالى طب خلاص لو سمحت ما تزعلش طب لو سمحت لو طب هقول لك خلاص طب هو كويس جدا على فكره ادوارد كويس جدا وفظيع بقى ما طب تعالى نقعد نزل ايدك طيب خلاص يا ادوارد خلاص طب هقول لك ما تمسك طب تعالى طب تعالى نقعد هيقول لك تعالى نقعد اقول لك حاجه يا احمد طب اقول لك قول له يا احمد بس خلاص طب بقول لك حاجه بجد اقول لك حاجه هقول لك حاجه طب اولا ده برنامج حلهم بينهم من الاخر يعني ايه حلوه بينهم من الاخر يعني برنامج بنهزر يعني انت بتهزر يعني انت بتتكلم كده عليا قدام الناس أيوه. يا احمد يا عم يعني بنهزر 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 تعالى كده بص طب لا هو ادوارد طبعا ده حلهم بينهم انا مش عايز الحلقه دي تتذاع احنا بنهزر انا ما بحبش حد يهزر معايا بالطريقه دي ممكن تهدى ممكن تهدى خلاص ورسالي انت عارف برنامج حلوه بينهم كده ده حلوهم بينهم من الاخر بقى ايوه عادي انت شايف ده الصح صح ايه وانت حاسس كده ضربتك بالنار بهزر يا عم بهزر معايا انا بالطريقه كده قصاد الناس يا احمد وتغلط فيا كده ما انت قلت تنيل وكده انا كنتش عامل حسابي انت هتقول تنيل ده انا بقول لهم ايه ده طيب ومش عارف قبل ما اخش انا اول ما اشوفك متعصب انا اصلا مش متخيل ان انت هتعمل انت بالذات تعمل معايا كده حتى لو يجي يقول لك مقلب تعمل معايا كده لا يا عم وانا عملت ايه بس ادوارد خلاص ادوارد انا مش هقول لك غير حاجه واحده احنا اللي عاملين فيك حلهم بينهم من الاخر بجد بجد والله العظيم عايز سامع انت دي حضرتك انت دي حضرتك من بدري انت دي حضرتك من بدري ايه لا طبعا حضرتك من بدري والله دي حضرتك واتعصب بجد وبيعيط بجد وكل حاجه لا وعشان كده عايزين نضحك من الاول لان المخرج معانا من الاول اقول الصراحه بجد يعني انت كنت عارف يعني انت اصلا اللي بتعمل البتاع ده فيا انا بتاع ده فيا انا طب بجد يا انجي اه والله اوعى تكون زعلان اللي انت لا انا